السلام عليكم. غدا نبداو لا دوزيام تي بي اللي كيهضر على شفنا التي بي الاول درنا فيه على لي جيستيون دي زانسكري، يعني التسيير ديال الناس المسجلين. ودابا غادي نهضروا على جيستيون دي زونسينيون، يعني الجيستيون كيفاش نقاد اون باز دو دوني ديال الناس المؤطرين. ندير فيهم مثلا ندير غشاش السميات ديالهم، ندير مثلا ندير غشاش على لي صاليق ديالهم، ندير مثلا هنا الى اخره. عندنا هنايا قال لنا كريي اون باز دو دوني اي نومي لا باغ جيستيون دي زونسينيون. ها هي الباز دو دوني، ها هي راه قلنا كندير اف 2 وكنكريي هنايا جيستيون دي زونسينيون اونطري وكندخل لا باز دو دوني ديالي. التيبي الاول كنا خدمنا بطريقه تاع اننا كنعمرو لي طابل، كنكريي الطابلو وكنعمرو ونعاود نمشي نكري الطابلو نقاد الفورمولير ديالو، نعاود نمشي نكري عاوتاني الطابلو الثاني نعمرو نقاد الفورمولير ديالو الى اخره. هنا غادي نخدمو بطريقه اخرى. مثلا واحد المؤسسه عيطات عليك وقالت لك مثلا قاد ليا اون باز دو دوني، ما غاديش تعمر نتايا لي دوني، يعني غير غادي تمشي تكري الطابلو، تكري لي طابل اللي غادي تصاوب، وغادي دير ليهم لي كلي بريمير ودير ليهم لي غولاسيون ديالهم، وتخليهم هما ديك الساعات يسيروهم كما بغاو. هادشي اللي غادي نديرو، غادي نكريو لي طابل وغادي نديرو ليهم لي فورمولير ديالهم ونديرو ليهم لي كلي بريمير ونديرو ليهم لي غولاسيون. عاد ديك الساعات غادي نرجعو باش نعمرو لي دوني ديالنا. راه ممكن اننا نكريو لي طابل ونديرو ليهم لي غولاسيون عاد نجيو نعمروهم، ما غاديش يخلق لينا مشكل. دونك عندنا هنايا كريي اون طابل اون لا باغ تي اونسينيون. هنا طابل راه قلنا بانه الا بغيت نسمي هذا الطابل هذا راه ما يمكنش نسميه دابا حيت لي الشون هنا كاملين خاويين، خصني على الاقل نعمر واحد الشون عاد هذيك الساعات نسميه. دونك غادي نجي حتى نعمر لي الشون ديالي عاد نجي نبدا نسميه. عندي هنا ايدي اونسينيون، ايدي اونسينيون لو بروميير شون، ايدي اونسينيون تيب نيميرو اوتو. قلنا النيميرو اوتو ديما كتكون في لا بروميير شون، ما يمكنش ندير النيميرو اوتو هنايا في الوسط، ديما كنديرها في لو بروميير شون. يدي اونسينيون عندنا الشون الثاني نوم اونسينيون، اونسينيون عندنا تيب تكست طاي 35 طاي الشون هنايا كنديرو 35 و فورما ماجيسكول سوبيريور. هنايا نوم اونسينيون، برينوم اونسينيون، برينوم اونسينيون. وديما نعقل كي كتبت هاد لي شون لا يتعاودوا عندي في لي طابل الاخرين باش ندير بهم لي غولاسيون. نعقل كيفاش كتبت لي دي اونسينيون الى اخره باش ما تعاودوش توقعوا في نفس المشكل اللي وقعتوا فيه في التيبي الاول بالنسبه لبعض الناس اللي ما بغاوش يداروا ليهم دوك لانتيغريتي ريفيرونسيال في لي غولاسيون. عندنا هنا تكست طاي 35 et la première lettre en majuscule، يعني كنجي هنايا الماسك دو سيزي وكندير supérieur وكندير point d'interrogation inférieur وكنبقى كنزيد لي point d'interrogation على حساب العدد ديال لي ليتر اللي كاينين عندي في لي برينون. نحاول ندير البلي ماكسيموم مثلا باش ما نوقعش في مشكل نعاود نجي عاوتاني نبدا كنزيد فيهم. عندي من بعد نيميرو دو كارت ديدونتيتي ناسيونال. هنا تكست ما قالش لينا نيميريك، علاش؟ حيت كاين عندي كنلقى ديما في ليدونتيتي ناسيونال كنلقى ديما دو زالفابي هما الاولين، ديما كنلقى جوج ديال لي شيفر كنلقى اولا جوج ديال لي ليتر هما الاولين، ديما كنلقى جوج الحروف هما الاولين باش كتبدا لينا. دونك غندير تكست راه نسيزي فيها لي نيميري لي نومبر، غنسيزي فيها لي تكست، غنسيزي فيها اي حاجه ما غاديش تخلق ليا مشكل. طاي دو شون 8 عندي، ومن الاحسن ندير لها حتى هي ماجيسكول باش نسيزي انا ديريكت.
ماجيسكول. نديرو هنايا جونغ. عندنا جونغ قال لينا تيب ليست دو شوا افيك لي فالور سويفون. هنايا قلنا كنديرو ليست دو شوا اسيستون ليست دو شوا. جو تابوغي لي فالور سويتي سويفون، وكنعمر هنايا ماسكولين فيمينان ماسكولين فيمينان سويفون تيرميني. عندي الشون الاخر، عندي تيب انسينيون. عندي تيب enseignant. تيب enseignant تا هو ليست دو شوا، ليست دو شوا. وكندير جو طابوغي لي فالور سويفون، وكنعمر هنايا لا ليست دو شوا ديالي. عندي فيها بروفيسور، عندي من بعد enseignant عندي من بعد remplaçant. عندنا سويفون تيرميني. عندي الشون الاخر فيه ديبارتمون. اش فيها؟ تيب ليست دو شوا حتى هي. جو تابوغي لي فالور سويفون، وكنعمر ليست دو شوا ديالي فيها اغاب فرونسي اونغلي. اغاب فرونسي اونغلي سويفون تيرميني. وقال لي في هاد ديبارتمون هذا يكون ليجوند ماتيير، يعني ما بغيتش تطلع ليا هادي فلونطيط ديال الطابلو ديالي. ديبارتمون بغيت تطلع ليا ماتيير، كنجي هنايا ليجوند كنقلب عليها هنايا ها هي، وكنكتب قدامها ماتيير. كنمشي للشون الاخر. عندي هنايا اخر شون فوطو. عندي فوطو هنا بيس جوانت. كندير اون بيس جوانت صافي، وكنسمي الطابلو ديالي اونغيستري. قال لي نسميه تي اونسينيون وكنسد اوكي. لي كليب بريمير بطبيعه الحال ما نديرهم حتى للاخير، ديما كنصحكم ما تبقاوش ديروا لي كليب بريمير حتى تساليو لي طابل ديالكم. اوكي، وكندير فيرمي. هنا قال لنا السؤال الاخر par l'assistant formulaire créer un formulaire pour la T enseignant qui contient toutes les chances sauf et D enseignant pour ajouter en mode création les formulaires et liste déroulante pour chercher les valeurs de formulaire. نفس الشكل اللي كنا درنا في التي بي الاول. غادي نقاد واحد الفورمولير وغادي نصاوب واحد لا ليست لي دي اونسينيون. قلنا انا كنجي لكريي بلي دو فورمولير اسيستون فورمولير. هنا هذا ما ندوزوش باش غادي نصاوب به اون ليست ديغولونط، غادي ندوز غير هاد الاخرين كندوزهم كاملين. وكنجي هنايا سويفون. هنايا من الاحسن نخليه، انا كيعجبني نخليه كولون سامبل هكايا، من الاحسن نخليه كولون سامبل. نتوما الا بغيتو حولوا سويفون. هنا نحاول نغير كاع مثلا انا هاد الشكل ديال هادو، يعني مثلا نديرو شي شكل اخر. هنا الموديل ديال كيفاش بيتو يكون، نديرو مثلا حنا هذا سويفون. وهنايا غادي نسميه، هنايا نحيد بلاصه هاد تي ندير او، يعني ندير اف enseignant F enseignant
جي اون اون سي اونسينيون، وكندير تيرميني. ها هو الفورمولير ديالي، راه باقي خاوي ما فيه والو هنايا، حتى نعمر انايا عاد غادي يبانو ليا لي شون ديالي. وهنايا كنسد، كنجي لهنايا كندير مود كرياسيون وكنصاوب على ليست اللي كنت غادي ندير قبيله. كندير لا ليست ديالي، هنايا كنجي لهنايا قلنا كنجي كرياسيون، كنجي البوطون زون دو ليست، ها هو زون دو ليست، وكنكري واحد لا زون دو ليست. هنا لي فوتو راه بغيتو تموديفيوها، راه وريتكم كيفاش نموديفيوها ديك الحصه. recherche un enregistrement، كندوز لي دي enseignant suivant terminé. هنا كنسد نقد هذا هو، كنجيبو مثلا هنا وكنسد هنايا enregistrer وي، تندخل ليه كنلقى لا ليست ديالي، ولكن راه باقا خاويه حتى نعمر عاد غادي تعمر.